10، 20، 3، اللي هو وفات ال Connect نتاعك، donc ما عادش تنجم تعطي حتى proposition على حتى offre. معناها عبارة تشوف ال site وكاو، تشوف les offres اللي في ال site وكاو. وقتاش تعاود انت تنجم تعطي des propositions؟ يا اما تمشي تشري Connect من site l'Upwork، donc تشريهم، OK، والا تستنى اول الشهر، donc يوفى الشهر، كل شهر خاطر هما يعطيك nombre معين نتاع Connect، donc تستنى اول الشهر باش يعاودوا شنو يعطوك Connect اخرين تنجم تعمل بيهم des propositions، تنجم تعمل بيهم des propositions اخرين. voilà، donc هذا ال principe نتاع ال Connect. bien sûr لهنا ال Connect هذوك كيفاش تحصل عليهم؟ يا اما تشريهم يا اما تستنى لاول الشهر، هما يعطوك شويه، مش ما يعطوكش برشا. bien sûr لازمك ما تبيدي على proposition ولا ما تحط proposition كان كي تبدا نقولوا احنا متاكد اللي اول حاجة الخدمة هذيك تنجم تخدمها، وثاني حاجة نقولوا احنا حتى بنسبة 30 40% تكون ضامن اللي انت ال client نتاعك باش يشوف هاك ال proposition هذيك وينجم يرجع لك ويتفاهم معك. sinon اذا كان ما نقولوا احنا ما شافش ال client، ما شافش ال proposition نتاعك والا شاف ال proposition وطفى عليها الضوء، donc bien sûr باش تخسر ال Connect نتاعك. ينجم هو ال site يرجع لك شوية ال Connect، لكن مثلا انت عملت proposition ب 20 Connect باش يرجع لك اقل من 20. OK، لهنا فما concept في ال Upwork اللي هو شنو؟ اللي هو مثلا نقولوا احنا ثما des offres، انت كي تعمل l'offre، ال client كي يعمل l'offre مثلا يقول راهو اي انسان باش يعمل proposition على l'offre هذه لازم يكون عنده 20 Connect. OK، نجم انت تحط على l'offre نتاعك اكثر من 20، تحط 30 ولا 40. كي تحط ال Connect اكثر شنو يصير؟ ال proposition نتاعك تطلع في ال liste الاولى، نقولوا نحن في المرتبة الاولى، يشوفهم ال client الاول. OK، خاطر شنو هو les propositions هذوك يتحطوا بال date، اللي حط proposition الاولى باش يتشاف الاول، الثاني الثالث، الثاني الثاني، الثالث الثالث، الرابع الرابع. يعني كل ما تكون نقولوا احنا l'offre قديمة وحاطين عليها des propositions، راهي ال proposition تاعك باش تجي في الاخر. donc انت كان تحب تطلعها من الاول كيفاش تعمل؟ donc تعمل هذه، معناها نقولوا احنا اذا كان ال proposition تتكلف 10 Connects، انت تحط عليها 20. هما يعطوك في ال site يقولوا لك مثلا لو انت باش تحطوك في المرتبة الاولى لازمك 50 Connects، donc تحط لك ال 50 Connects، يحطوا لك هو ال proposition تاعك، ال site يحطها اول واحدة في وجه ال client باش ينجم يشوفها. sinon اذا كان تحط ال nombre Connects العادي شنو يصير؟ donc يتحط في الاخر، يعني ترتيب على حسب ال date نتاع l'ajout نتاع ال proposition هذيك. وهذا كما قلت هو site l'Upwork كيفاش يخدم. OK، من بعد اذا كان توا خدمت ودخلت فلوس كل شيء، donc تنجم تربطه directement مع بنك تونسيه، مثلا نعرفش البيات ولا BNA ولا اللي هو، donc تحط ال RIB نتاعك في وسط ال compte ويبعثوا لك فلوسك directement من ال Upwork للبنك نتاعك directement، ما يشدها شيء الفلوس وما يحبسها شيء. donc توصل من ال Upwork، من site l'Upwork حتى البنكتك في تونس وتاخذ فلوسك من غير حتى اقلاق.